पढ़ेंगे ना सुबहान अल्लाह। अब आप हजरात के सामने हाफिज मोहम्मद बाबर साहब को दावत देता हूँ, कुरान पाक की तिलावत फरमाएं। हाफिज मोहम्मद बाबर साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا